واش كنتي عارف انه كاين واحد الجني قرا على يد الشيخ ابن باز؟ وهاد القصة حقيقيه. كان واحد السكن ديال الطلاب واللي كيقري فيها الشيخ ابن باز رحمه الله، وكان في هاد السكن جوج ديال الاشخاص من الطلاب، واحد منهم اسم ديالو خالد من اصول عربية، والثاني الاسم ديالو عمر من اصول افريقية. في يوم من الايام طلب عمر من خالد انه ينوض ويشد الباب، وكان الباب بعيد وعجز، وقال له خالد انت نوض عمر. وفجاة عمر وهو جالس في البلاصة ديالو وقصقص طوال يدو من البلاصة اللي جالس فيها حتى وصلت للباب، وشد الباب من البلاصة اللي جالس فيها والباب بعيد. في هاد اللحظة خالد ما فهم والو، ليلة كاملة ما قدرش ينعس. ونهار الثاني مشى مباشرة عند الشيخ وحكى له داكشي كامل اللي وقع بالتفصيل بحال شي نكتة. وهنا قال الشيخ رحمه الله عيطوا للعمر، وملي جا عند عمر قال له الشيخ اسالك بالله هل انت من الجن او من الانس؟ هنا قال له عمر ملي سولتني بالله انا بصح جني، وجيت لعندك باش نطلب منك العلم، لان القوم ديالي من الجن في ضلال عظيم، والهدف ديالي انني نرجع لعندهم ونوعيهم يتبدلوا ونعلمهم في الدين. وهادشي اللي كاين. كالعادة الا كان كيعجبكم المقاطع ديالي ما تنساش تابعني في انستغرام وفي جميع مواقع التواصل الاجتماعي، وتعمل save الفيديو باش تحتاج شي مرة اخرى ترجع له. السلام عليكم ورحمة الله.